ربوا أولادكم على معنى كلمة شكر. ابني حصل معاه موقف هو وأصحابه، ففي ولد وقع في الأرض اتعور، فالناني جت تجري عليه تشوفه كده وتطبطب عليه وما اعرفش ايه عشان توديه العياده تطمن عليه. فبتقول له معلش يا حبيبي قول الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. فالولد قام، الولد كبير مش صغير، قام يقول لها اقول الحمد لله ان انا اتعورت، هو انت هبله؟ فحسيت انا من الجمله ان احنا محتاجين نغير قوي قوي، محتاجين نعرف ديننا بجد. لما طفل زي ده يرد الرد ده فمعنى كده ان انت ما تعرفش يعني ايه تحمد ربنا، ما تعرفش يعني ايه تتكلم باسلوب كويس، ما تعرفش اي حاجه في اي حاجه. فاحنا محتاجين الاهل بجد يبقى عندهم وعي علشان يقدروا يوصلوا لاولادهم الصح من الغلط. راجعوا نفسكم وارجعوا تاني ربوا اولادكم على القيم والمبادئ، ربوهم على الحاجات الكويسه، ربوهم ان هم يحترموا الناس الكبيره، ربوهم ان هم يقدروا ويحترموا الناس اللي جايه تساعدهم في مهنتهم. صوته ما يعلاش على حد جاي يساعده، ما يتطاولش عليه، ما يحسسوش ان هو شغال عنده، لانه الادب والاخلاق فوق كل حاجه. ايا كانت وظيفه الشخص اللي جاي لك يساعدك فانت في حاجه له، لازم تحترمه ولازم تقدره ولازم تشيل مساعدته على دماغك من فوق، وما تقولش ده شغله، ما تقولش دي وظيفته، ما تقولش حاجه غير الصح، ما تقولش كلام جارح. خليك طول الوقت انسان محترم. لو سمحتم رجعوا العادات والقيم والاخلاق الكويسه زي ما كانت.